السلام عليكم، مساء الخير جميعا. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الدال على الخير كفاعله. وأنت أنعم الله سبحانه وتعالى عليك بهذا الهاتف، نعمة كبيرة من الله جل وعلا، فلا تترك رسالة فيها خير إلا ونشرتها، ولا تترك مقطعا فيه خير إلا ونشرته. ما تدري ما الذي يدخل ميزانك من الحسنات. ويقول صلى الله عليه وسلم: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه، لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. فالقضية سهلة يا أخي، انشر الخير بجوالك بهاتفك وأنت في بيتك أو في عملك أو في أي مكان، وسيحصل لك من الأجر ما لا يخطر لك على بال. وفقني الله وإياك.